السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رانا اليوم مع الشاب اياد. اياد هذا الشاب تاعنا ولد ال quartier، حبيبنا، خويا. حطوا واش حبيتوا تحطوا، انسان ما دوك نحطوك في بلاصة مليحة. اياد هذا راه c'est un phénomène، يعرف يهدر، يعرف يقصر، يعرف يشيخ. يا اخي موالف شيخ، ايه موالف يشيخ، والشيخة تاعو مليحة، عنده شيخه هايلة. ها كيما راكم تشوفوا. المهم ما تنساوش نشكركم، abonnez وديروا j'aime، ديروا j'aime، ديروا j'aime، وكثروا les commentaires، les commentaires. voilà، هادي la chaîne هادي راهي spécialement اليوم بنينا بالاياد، ما عندناش في حانوت ولا في بلاصة اخرى، رانا برا في الشارع، في وسط الشارع. اياد هذا يحب يشيخ، شيخ معناتها ترى واش شيخ هي؟ شيخ بوراك. هي اياد هذا يحب غير بوراك، ما عنده حتى، يحب البوراك حتى بلا رمضان ياكل بوراك. يا اخي بلا رمضان تاكل بوراك، يا اخي ياكل بوراك. voilà، يحب الشيخ، يحب. هذا خو اللي قدامنا، واسمك خالد؟ دريس. هذا دريس خوه. المهم واش نقول لكم انا، صحة فطوركم. واش تقول لهم؟ ها؟ نعم خالي، هذا راه اسكتوا برك. المهم صحة فطوركم، صحة رمضانكم، وقعدوا معنا. اليوم رانا 25 رمضان 1443، ورانا في راس الواد في quartier الوئام، quartier تاع اياد. يا اخي قولهم تحية الوئام، تحية، عيط تحية الوئام، تحية الوئام، وفي فلسطين، تحية فلسطين، والقدس العاصمة، والقدس العاصمة. هيا ديرهم جميع. السلام عليكم. اياد صباح الخير. صباح الخير. واش راكم؟ لاباس؟ رقدت مليح؟ رقدت مليح ولا ما رقدتش مليح؟ رقدت مليح. اي والله. هو نوضني، هو اللي وضني. نوضك خوك؟ لا نوضك. لا نوضني. لا نوضك، لا. نوضني نفطر. باش تفطر؟ بس صافي كنت صايم البارح. اي والله. وسحرت ولا ما سحرتش في الليل؟ سحرت. وكسرونا الباب تاع الحطب. كسروا عليك الباب تاع الحطب تاع الشامبرا؟ تاع الحطب تاع الاخر تاع برا. تاع برا، شكون اللي كسروا؟ الدراري هذو. الدراري، يا واش قلت لهم انت؟ هما كسروه. وانت ما قلت لهم والو؟ سكت. ليه؟ رحت لبيت جدك. رحت لبيت جدك؟ يا ولا دور يدي جدك هذا، يديك ولا وشي هذا؟ يقولوا لي. يقولوا لك روح تروح. وانا كي نحوس عليك ما نلقاكش. كي نروح؟ ها كي تروح رحت بيت جدك، بصح كي نحوس عليك انا ما نلقاكش. غدوة ما تجيوش قال لي. غدوة ما تجيوش. على اليوم. قولوا نروح فؤاد مخلوف ما نطولكش. اي والله، قولوا ما جيتش تديني. ما تجيوش تديني. واليوم واش درتو؟ بوراك وشربة ودوبارة. وكش ما درتو كاطو ولا ما درتوش؟ درنا دوكا. درتو، تجيب لي ولا ما تجيبليش الكاطو؟ نجيب لك. جيب لي، جيب لي حقي ولا ما تجيبليش؟ نجيب لك حقك. صح. نجيب لكم. ماشي دوك، العشية كي نعود مروح، روح. كاطو تاع فرنسوري. تاع؟ تاع فرنسوري. ايه سيدي والله غير تعرف تهدر خالي. واش قلت لي مقبل؟ قلت لك روح افطر عنا. ان شاء الله نجي. ياه رحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا مع طفله صغيرة راهي بنت طباش، بنت البوش يا خالد. ها هاي فهمتي، عندك الصباع كاسني. السلام عليكم، رانا toujours في اجواء رمضان. اليوم 25 رمضان 1443. كما راكم تشوفوا رايد النقلاوي يسوق القدام، ما نعرفش واش راه يشوف. واش راك تشوف؟ راني نشوف في عمي فؤاد، الله يبارك، تبارك الله فيك. فيك. رانا في رمضان. انا في نعمه، ربي لا. يعطيك الصحة سيدي. نخليوك في السوق دوك مع الجماعة ثاني تاعنا. واش راكم يا جماعة؟ لاباس بخير؟ راكم تحوسوا طالعوا طالعين كيف transport ولا ما لقيتوا ما ديروا في رمضان؟ هذا هو، الله يبارك. واش بقانا 5 ايام للعيد ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله بصحة لهنا ونعيد ان شاء الله بصحه. واش تقولوا الناس راهم يتفرجوا فيكم هاي؟ ورانا ماكلين يومين. يومين. اه. اه. يومين. لا، ماكلين يومين. اه، كان سي عبد السلام هو اللي فتنا فيها. لا، ماكلين يومين. لا، normalement صوم الحسن ولا بزاف. اه، صافي نهار. مشينا انا نهار. نهار، نزلوا نهار، ياك هو ولا تاع ولا غيفتي لو خلينا الناس هم tranquilles برك. الله يبارك وطالع. صورني النيو، صورني النوي. اه نوي، واش؟ دير له bye bye. واش نوي؟ اه، دير لك bye bye. ça va. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا toujours في أجواء رمضان في راس الواد. السيد هذا دا واحدة حمود بوعلام، حمود بوعلام limonade، هذه limonade، وقال لك زيدوا لي واحدة قارص. قارص. voilà، زيدوا جيب له واحدة قارص. ها كاين هذوك نهز. اسمع، لا لا، هذوك باش نشوفوا ترى الناس باش تشوفك. جيب له واحدة، جيب له واحدة قارص. حمود بوعلام راه ancien. المهم حمود بوعلام راه لحق حتى لهنا، والمقر تاعو بلي ما يعرفش المقر تاعو راه جاي في لافارج. هذا في الجزائر. جاي في لافارج في Alger. هذا في الجزائر في السبعينات، انا نخدم ثم غير هو. ايوا، على بالي على بالي. انا في السبعينات انا كنت فم كنت نقرا في بلكور. 73 انا نخدم. واش راكي بنتي؟ بخير؟ جيتي تشري؟ هذو. ها جيت تشري؟ ها جيتي تشوفي برك؟ واش راكي يا بنتي؟ بخير؟ لاباس؟ كتر خيرك ويرحم والديك. واش تقول الناس راهم يتفرجوا فيك؟ نعم. واش تقول لهم الناس راهم يتفرجوا فيك؟ الناس اللي يتفرجوا فيا. اه، واش تقول لهم؟ نقول لهم عيدكم مبارك اولا، راهو قريب يلحق العيد. وصيامكم ان شاء الله مقبول من عند رب العالمين. و les jeunes هذو يعطيهم ان شاء الله الخير. ان شاء الله. هذا ما كان. ان شاء الله. وان شاء الله يصلح راي العباد. ان شاء الله، امين رب العالمين، امين رب العالمين. والسلام عليكم. ومعنا السيد معنا ثاني، السلام عليكم. واش راك حبيبنا؟ هذا مامي. هذا مامي ثاني مشهور. La première usine تاعو كان جاية في لونغار. او نعطيك انا في لونغار في سطيف. كان ولا ما كانش؟ ما نعرف. هو سطيفي. ايه سطيفي، هو جاي l'usine تاعو جاي فوق la gare تاع سطيف. La première usine تاعو، ومن بعد ولا في السفيحه. ومن بعد من السفيحه طولوا في la zone. نعم، سمير مولاه واسمه سمير مامي. هاي واش نقول لكم، ها كيف نعرف تاريخ تاع الجازوز وتاريخ تاع هذه من الخدمة تاعنا حنا، ديما نخدموا ونحوسوا ونديروا des recherches، نعرفوا حوايج بزاف. تفرجوا la télé. هذه في اليوتيوب الحاج، هذه فؤاد الخلف في اليوتيوب. Mini shop، ها mini shop، toujours في mini shop كيما راكم تشوفوها، الله يبارك. كان هذا حانوت بكري، كان صغير، كان كيما نقولوا حنا كيوسك برك، ودوك مع الوقت كيما راكم تشوفوا ولا فيه الاحوايج اخرين. برقية كيما راكم تشوفوا. هاي واش نقول لكم احنا، السلام عليكم. كلمة اخيرة اخويا، كلمة صغيرة الناس اللي يتفرجوا. صحة رمضانكم وكل عام وانتم بخير. جميع المسلمين ان شاء الله. امين رب العالمين. الصحة والعافيه. امين. شكرا على الزياره. ماهوش مشكل، حتى مشكل ماهوش مشكل. بارك الله. صحة فطوركم، صحة عيدكم للجميع. يعطيك الصحة اختي بنتي. ايوب واش راك؟ ايوب واش راك؟ Ça va؟ السلام عليكم. واش راك؟ جيت تدي الدجاج؟ ارواح، جيت تدي الدجاج. عايشك يا والدي. زيارة اليوم. واش راك؟ واش راك حبيبنا؟ لاباس bien ça va لاباس بخير لاباس. هذيك ليا. السلام عليكم، الدجاج راه يدور. هاي دور هاي دور. خلاص وقيلا خلاص. هاو خلاص قطع la commande بس. تاع la commande برك صافي لحقت retard انا. اسمع من ياتك تشرف جمال. صافي لحقنا retard. شفت كيفاه؟ راه يحاول فيها. راه يحاول فيها. هات انا sachet. لا هنا طرف العماد كملوا له الدجاجة. وانت عندك هنا ما عندكش؟ استنى. لا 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 واش راك ça va لاباس؟ هنا الدورة والدجاج يدور. بخير. الدجاج يدور والله الدجاج يدور والحالة تدور. لا هنا لا هنا. هذيك ما جيت هذيك بسم الله هاي. هذه دوباره. هذه دوباره. الله يبارك. هذا الفول. الله يبارك. ومن بعد هذا واش هو الحار؟ هذا الحار. الحار. طماطم. فلفل. قارص. قرن فلفل. واحدة دير فيها الزيت واحدة ما ديرش. واحدة ما نديرش. واحدة ما ديرش. خلاص. كما راكم تشوفوا هذه الدوباره هذه عند ايوب. عند ايوب وحبيبنا راه هنا. واش راكم لاباس؟ لاباس والله لاباس الحمد لله. صح لاباس بخير. يعطيني من ما عطيتني ولا هاك اعطيني اعطيني وعندنا الحميس كما راكم تشوفوا. الحميس الله يبارك ثاني. الحميس حميس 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 حميس. زدنا واحدة تاع دوباره هذه. هذه الدوباره d'origine. وطيب العشية، من العشية تبدا طيبوا. قداه الوحدة هذه بطا 20. هذه واحدة. هيا السلام عليكم. toujours في اجواء رمضان، toujours في اجواء رمضان. دوك اليومات الاخرين اليوم le 25 رمضان 1443، باقينا 5 ايام ان شاء الله شهر رمضان. ومازال les étagères تاعنا مازالوا كاين قنوقه، مازال كاين البريوش، كوكاويه، بقلاوه، قلب اللوز، مازال les étagères تاعنا فيهم. يعني ديما الحالة مع كاينه. و nettoyage toujours ما nettoyage، toujours ما nettoyage، nettoyage nettoyage لازم. السلام عليكم. هذيك هي. واش راك الحاج؟ لاباس بخير. واش راك مع رمضان هذا؟ الحمد لله. واش راك مع الحالة مع ايامات الاخرين هادو؟ غلبك ولا غلبتو؟ غلبتو. واش راك؟ غلبتو ولا؟ غلبتو ولا غلبك اليومات الاخرين؟ هيا مليح. هيا ساعة فطورك اخويا. لا لاباس الحمد لله. هيا اخويا السلام عليكم. واش راكم حبيبنا؟ واش راك حبيبنا؟ لاباس بخير. زيارة هنا. واش راكم بخير لاباس؟ واش مع رمضان؟ واش ما تعطينا كلمة صغيرة الناس راهم يتفرجوا فيك في شهر رمضان؟ ان شاء الله يفوت على ربي الخير والرحمة، صيام كريم، وربي يتقبل من الشعب الجزائري كامل. امين. وان شاء الله يرفع لنا بلاء والسلام. امين رب العالمين. راه مع الشبيبة ديال المواطر ما نعرفوش واش راك تشوف، واش راك تقلب الصرف هذا. قادر تقلب الصرف مش قادر. او دير نواظر ما تلوموش، او دير نواظر. قال لك بدلوك كاع ولاو يحبوه. اللوك السلام عليكم. واش راكم بخير؟ بخير ça va يعطيك الصحة. هذا وين فطنت؟ هذا وين فطنا؟ ان شاء الله والله في الاخضر باكير. الاخضر باكير من الكبار موال تاع راس الواد des anciens. من الاخضر واعر. واش toujours راكم مع الشهر نتاع شهر رمضان؟ toujours الحمد لله. واش بقى 5 ايام الاخرين؟ واش راك؟ ça va bien راني غالبه. كيما يقولوا انا راني غالبه. رانا كاع غاية. شوف صاحب الدخان والله غير دوك الدخان يا خويا. لازم الدخان في جيبك. واحد ثاني بس تجبدو. ربي يعفو علينا على كل حال. امين. هذا مش مليح. بصح كاينش اللي يزيد فيه، بصح ربي يعفو علينا. اي اعطيه شوي مكارو واعطيه ماكاو، هذا جيدي ماكاو. رانا toujours في اجواء رمضان كما راكم تشوفوا، رانا دوك عند ال comptoir، عند ال comptoir وننفع واحد دخان، واحد ماكاو، واحد سباغيتي، واحد هريسه، واحد يقول اسمح لي خليني نفوت راني عييت، واحد داير نواظر، واحد داير نواظر. انا نديرهم العشوائي على بالك نتقلق. روندو باش ما يشوفوش عينيك يا ايمن. قول عيني على بالك نوازات نوازات. كيما راكم تشوفوا راهم en plein nettoyage، راهم en plein nettoyage، راهم ينيطوايو في الحالة كيما راكم تشوفوا. كيما راك تشوفوا البنو تاعها. اكثر بلنا. صح بزاف. قد قال لك السلام عليكم احبابنا اصحابنا، وش راكم؟ صحة رمضانكم، صحة فطوركم. راهو غالبنا رمضان يا جماعة، هو جاب غريبة كيتلو وجبت لكم اصحابنا. صحة فطوركم، صحة رمضانكم. وانا نسخفوا وكش ما واحد هكذا ما عندوش ولا كش ما يحب يشرب ياكل ولا يجي، مرحبا بيا عندنا في الحانوت. وديما حنا نوضوا على الرابعة ونشربوا على الكوكا، ورانا ديما مستراحين والحمد لله. والسلام عليكم، صحة عيدكم. يعطيك الصحة خويا أيمن. هذا ديروا لهم كاع، ديرهم كاع يشوفوها كاع. اكل اكل.